عندهم موهبه. الطاروت حلال ولا حرام؟ لا حلال، تنظنش انا حرام. هادشي ديال التكهن، الكارطه ديال التشوفيت وداك السحر والشعوذة هو اللي حرام. اما التنبؤ ماشي حرام. التنبؤ موهبة من عند الله، هبه. التنبؤ ما كنظنش ان الله بوحده هو اللي كيعلم شنو غيوقع غدا. ما كاينش شي واحد يقدر يعلم شنو غيوقع غدا. لا، ربي صيفط شي ناس تيعطيهم التنبؤ. منهم انت؟ انا منهم. انا شنو ممكن تنبئينا دابا لو قلنا لك اش غادي يوقع منا راس العام؟ راس العام غادي تهزوا شي بعض المؤثرين، غتكون شوية فوضى، حساسيه. ولا تهزوا؟ غيتهزوا باقي جداد، غيخرجوا من جيل زد. اش غادي نقول لك، المغرب غادي يتفوق. بحال من غادي في النظافة، في الاقتصاد، السياحه. واخا، بحال من هادو اللي غادي يتهزوا؟ هادو ما عندهمش علاقة بالسوشيال ميديا، غيتهزوا من برا. قلتي سوشيال ميديا، surtout في مؤثرين. مؤثرين كاين التاثير الخارجي والداخلي. التاثير الداخلي هما اللي تيكونوا في السوشيال ميديا تنشوفوهم. الخارجي هما تيخرجوا لنا من الجناب ما تنعرفوهمش، الصحافة اللي تتوريهم لينا. هذا شنو دار، ضرب وحده، هذا ضربت وحده، هذه عندها المخدرات، هذه مثلا شنو غيوقع؟ قولي شي شخصية معروفة غتوقع لها شي حاجة تنبأتي لها بها مثلا من راس العام. غادي نفقدوا شي ممثل كبير، ممثل في التلفازه وفي المسرح، باقي غير صغير ما يكونش كبير، غادي نتصدموا بالوفاة ديالو، عزيز علينا كاملين. ما نقدرش نقول لك السمية لان باقي ما تحققتش. والسميه عندك؟ تنعرفوا. هذا واش كبير ولا صغير؟ هو ما صغير ما كبير، مواتي، عزيز على المغاربة بزاف، غادي نفقدوه. مع نفقدوه تكون الصدمة ديالتنا. كيمثل في المسرح وكيمثل في التلفازه. في التلفازه، في المسرح، وافلام سينمائية. شنو الحرف الاول ديال سميتو؟ الف. الف. on verra، نشوفوا. نشوفوا ان شاء الله. وشي شخصية اخرى اللي تنبئي لها شنو غيوقع لها؟ شي شخصية سياسية مثلا. بصح الموت فاجع، بزاف الناس غادي نفقدوهم في دخول سنة 2026. الموت ديال الله تدور، يعني الموت ما نقدروش. اعمار بيد الله. اعمار بيد الله. كاين بزاف د الحوايج، ولكن خص يكون عندي حدايا الطاروت باش. ما جبتيهاش معاك اختي؟ ما جبتهاش. كون جبتي اختي وسرحتي لنا الطاروت. حتى دابا باقي لقاء معاك وحده اخرى فاتي فلو ان شاء الله، ونجيبو ونشوف لك حتى انت ان شاء الله. اختي شوفي لي حتى انا شنو غادي. شوافه moderne.